السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل الكور بالنسبة للناس ديال بروميير بكالوريا على الموقع www.exomaroc.com. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الشابتر الثانية في الشيمي، لي غروندور لي اون كونتيتي دو ماتير، المقادير المرتبطة بكمية المادة. يعني كيفية أننا كنحسبوا كمية المادة، يعني لو نومبر دو مول أو لو كونتيتي دو ماتير، كيفاش كنحسبوها على حساب لي دوني اللي عطينا البروف. يعني عندنا اكثر من 4 هاد لوكال اللي خاصنا نفهموهم مزيان. الو غنشوفوا اول حاجه كيفاش كنحسبوا لو نومبر دو مول. لو نومبر دو مول هو نفسه كونتيتي دو ماتير، يعني هي تسمع لو كونتيتي دو ماتير هي لو نومبر دو مول. صافي. الو نشوفوا اول حاجه تعريف ديال ان مول. Un mol correspond à un ensemble de sta فاصلة صفر 23 في 10 أس 23 بارتيكول. اش كيقول لك في هاد الديفينيسيون؟ كيقول لك ان ان مول هو واحد المجموعة ديال الأعداد اللي كتساوي لنا 6.023 في 10 أس 23 بارتيكول. يعني انه يقدر يكون اتوم، ولا يقدر يكون ايون ولا موليكول. ثلاثه د الحاجات، اتوم ايون ولا موليكول. يعني اما كتكون جزيئات ولا ايونات ولا ذرات، كتكون انمول. يعني الا جمعتي لي فواحد العنصر كيميائي بحال الكربون، جمعتي لي 6.023 في 10 أس 23 اتوم، جمعتيهم كاملين، هذا كيتسمى انمول. صافي كنلخصوه بانمول، حيت كيكون عندنا عدد كبير ديال لاطوم. امبوسيبل اننا نبقى نحسبوا بديك، نبقى نخدموا بهاد 6.23 في 10 أس 23 نبقى نكتبوها. كنختزلوها بواحد الكلمه انمول. الوغ نعطيو اكزومبل هنا باش تفهموا. الا جينا نشوفوا ان مول ديال الكربون، سي سامبلومون ان مول، ان مول ديال الكربون. الوغ ديال الكربون، الا جينا نشوفوا ان مول ديال الكربون شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 6.023 في 10 أس 23 اتوم. اتوم، صافي اتوم. يقدر يكون هنا 6.023 في 10 أس 23 اتوم، ولا ايون ولا موليكول، على حسب العنصر الكيميائي اللي عندنا. بحال نديرو حنا اكزومبل اخر، ان مول. ان مول الا مشينا ان مول ديال السلفات، سلفات اس 4 اس او 4 دو موان، السلفات كيساوي لنا اشنو كيعطينا هنايا؟ كيعطينا 6.023 في 10 أس 23 ايون. ايون. الوغ يعني هادو ملي كيتبدلو اما كتكون اتوم ولا ايون ولا موليكول، اما جزيئات ولا ايونات ولا ذرات. الوغ نديرو اكزومبل اخر، ان مول. ان ان مول المول ديال الميثان. الميثان سي اش 4. ان مول ديال الميثان الا جينا نشوفو واش كيساوي لنا، كيساوي لنا 6.023 في 10 أس 23 موليكول. سي سامبل، موليكول. سي بيان. الوغ نعاودو الديفينيسيون بشويه علينا. قلنا ان مول سي سامبلومون وهو واحد المجموعه اللي كتكون لنا من 6.023 في 10 أس 23. هذا ما غرام ما والو، هذا عدد. عدد ديال اش؟ اما ديال لاطوم، اما ديال الايون، اما ديال الموليكول، كيما شفنا في هاد ليكزومبل. راه ماشي كيعني ان ان مول ديال الكربون وان مول ديال السلفات انهم متساويين في الكتله. لا، مختلفين. مختلفين في الكتله، مختلفين في كل شيء. الوغ حنا نمحيو هنايا باش نفهمو مزيان. الوغ في الكتله كيتختلفوا. الوغ اكزومبل باش نفهمو مزيان. الوغ الا جينا قلنا بالنسبه للكربون، الكربون الا جينا نشوفو الكربون ان مول، شحال الكتله ديال واحد مول؟ الكتله ديال واحد مول كنعرفوها كاملين هو 12 غرام. 12 غرام نتاع الكربون كيعطينا ان مول. ان مول 12 غرام ديال الكربون كنوزنو باس بالسي 12، والفوق كتكون 6. ما يمكن الا كتعقل 6 6. صافي. يعني الكربون كتكون 12 6. الوغ هنايا كيكون عندنا 12 غرام ان مول. صافي. هادو كيكونوا معطيينك في لي دوني، ما تخاف ما بلا ما تحفظهم. الوغ بحال الكويفر، الا جينا نشوفو الكويفر كيكون عندنا هنايا 63
وكيكون هنايا 29 صافي. الكويفر الا جينا نشوفو الكويفر شحال الكتله ديالو، هي 3.5 غرام، 63.5 غرام. كتعطينا اش كتعطينا؟ ان مول. كما كنشوفوا ان الغرامات كيختلفوا على حسب العنصر الكيميائي اللي عندنا صافي. هذا الكربون ديما 12 كيلو ديال 12 غرام ديال الكربون راه كيعطينا ان صافي. الا جينا الكويفر حتى هي الكتله، واحد الكتله كما قلنا 63.5 غرام ديال الكويفر عاد كيعطينا ان مول صافي. الوغ نمحيو هادشي، نتمنى انكم فهمتوا المعنى ديال ان مول. الوغ نشوفوا دابا اول حاجه عندنا كنديروا نحسبوا لا نومبر دو مول ولا لا كونتيتي دو ماتيير على حساب البروف اش نسمى لكم هاد الان، اما لا نومبر دو مول اما لا كونتيتي دو ماتيير. لا نومبر دو افوكادرو، لا نومبر دو افوكادرو باش كنرمزوا له ان ا. ديما النومبر دو افوكادرو كنرمزوا له ان ا. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ان مول صافي. كيساوي لنا ان مول. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 6.023 في 10 أس 23 صافي. يعني انه كيساوي لنا واحد بحال قلتي ان مول، بحال قلتي واحد مول، يعني كيساوي لنا 6.023 في 10 أس 23. كتكون الوحده ديالو مول موان زان، مول موان زان صافي. الوغ الا جينا حنايا في عدد افوكادرو كينديرو نحسبوا ان، حنا بغينا ان، هذه هي ان، هذه هي لو نومبر دو مول، هذه هي لا كونتيتي دو ماتيير صافي. هذه هي اللي بغينا نحسبوا حنا. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ان، ان سي سامبلومون وهي لو نومبر دوزيتي صافي. هذه كتكون معطياك، هاد ان هذه كيكون عاطيها لك البروف. الا عطاك لو نومبر دونتيتي ان كتساوي كذا كذا، كتخدم هاد الغولاسيون هادي صافي، كتخدم هاد الغولاسيون. الا عطاك لو نومبر دو اونتيتي ان كتخدم هاد الغولاسيون، كتقول له ان كتساوي داك النومبر دو اونتيتي اللي عطينا، شحال عطينا، كتقسمها على النومبر دو افوكادرو. لو نومبر دو افوكادرو خاص تكون حافظو، هذا ما كيتعطاكش في التمرين، ما كيتعطاكش، كيتعطاك غير هذا ان، وهاد ان ا ما كيتعطاكش في التمرين. يعني كتحفظ هاد ان ا، خاصك تحفظو كيساوي 6.023 في 10 أس 23، خاص تكون حافظو. الوغ قلنا الوحده ديال ان، الوحده ديال ان كلشي عارفها هي المول صافي. الوحده ديال هذه ام هذه بدون وحده، 100 اونيتي، نكتبوها هنايا 100 اونيتي بدون وحده صافي، ما عندهاش الوحده. يعني هذا مول وهذا بدون وحده، اش غادي يكون؟ هذا مول موان زان، مول موان زان. يعني واحد على مول موان زان كيساوي لنا مول، كيساوي لنا المول صافي. يعني الوحده ديال ان قلنا انها بدون وحده، ان صغيره الوحده ديالها وهي المول، ان ا الوحده ديالها المول موان زان، يعني لو نومبر دو افوكادو. يعني هذه هي الغولاسيون الاولى كنديرو نحسبوا ان، كنديرو نحسبوا لو نومبر دو مول. يعني فوقاش كنحسبوها؟ الا كان عاطينا البروف لو نومبر دونتيتي عاطينا ان كبيره، الا كان عاطينا ان كبيره اوتوماتيكمون كنمشيو لهاد الغولاسيون الاولى صافي. نمشيو للغولاسيون الجوجه. الغولاسيون الجوجه فوقاش كنخدموها؟ الا كان عندنا السوليد، يعني الا عطانا لا ماس ولا عطانا لا ماس مولر. الوغ نشوفوا بعدا الغولاسيون الثانيه اشنو عندنا. ان وهي لو نومبر دو مول، يعني لي كونتيتي دو ماتيير، كتساوي لنا ام وهي لا ماس، الوحده ديالها هي ام، او ام كبيره وهي لا ماس مولر، الوحده ديالها الغرام فوا مول موان زان ولا الغرام بار مول صافي. الو تبع معايا باش نفهمو مزيان، لان هادي لا ماس مولر كيغلطوا فيها التلاميذ بزاف. هاد لا ماس مولر ما كتكونش معطياك اكزاكتومون كامله، انت خاصك تحسبها، كيكون عطياك غير شي لي دوني انت خاصك تحسبها. اكزومبل بحالاش، شوف معايا، عاطيك البروف في الامتحان، عاطيك ان لا ماس مولر ديال او عاطيه كيساوي 16، راه باينه 16 ياك، 16 غرام فوا مول موان زان صافي سيري. وعاطيك ام ديال الهيدرو اش كيساوي اش واحد. كلشي عارفه هادي، خاص تكون حافظهم، واخا ماشي ضروري تحفظهم، غادي يكون معطيين كاع في التمرين صافي. هادو كيكون معطيهم، ولكن انت في التمرين اشنو خاصك تحسب؟ خاصك تحسب بحال لا ماس مولر، لا ماس مولر ديال الماء، بحال اش دوزو، بحال الماء صافي. اش دوزو كنديرو نحسبو اش كيساوي لنا. كنشوفو اشنو كنشوفو هنايا، عندنا جوج لتحت اشنو عندنا؟ جوج. يعني اش غنديرو هنايا؟
غادي نديرو جوج في داكشي اللي عندنا هنايا، جوج فاش في لا ماس مولار ديال اش، لا ماس مولار ديال اش ديال الهيدروجين بلوس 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 لا ماس مولار ديال او، يعني كتساوي لنا جوج فاش في لا ماس مولار ديال اش هو واحد بلوس 16، يعني 16 زيد لها جوج يعني 18 غرام مول موان زيرو. يعني هذا يعني اشنو البروف كيعطيك غير هذا، انت خاصك تحسب بحال هاد اللعيبات هادي. غنشوفوا جميع لوكا باش ما نتلفوش في هاد البارتي هادي. الو غنشوفوا اكزومبل اخر، تبع معايا في هاد الاكزومبل هادي. الا كان عندنا بحال ايون يلا سي ايون ام ديال كما قلنا ديال السلفات اللي درنا سي سي او 4 و 2 موان سي. باش نحسبوا هذا شنو كنشوفوا بعدا، واش عندنا لتحت شي حاجه؟ شوف عندنا هنا ما عندنا والو، هنا عندنا 4 صايبين، هنا عندنا 4 كما كنشوفوا، هنا عندنا 4 الفوق شنو عندنا؟ جوج. الايون ما كيتهمل، يعني داكشي عندنا فوق ما كنعملوه صافي. يعني اش كيساوي لنا هذا؟ كيساوي لنا ام ديال اس راه ما تحتها والو ديال اس بلوس اشنو عندنا هنا 4 فوا ام ديال اش ديال او سي صافي. يعني اش كتساوي لنا؟ ام ديال اس كتكون عاطياك في لي دوني، كيكون عاطيهم لك البروف في التمرين، كيقول بحال هكا ام ديال اس في التمرين التالي ديال التمرين كيعطيوها لهم كتساوي 32 بحال هكا مول فوا غرام فوا مول موان غرام فوا مول موان صافي. وكيكون عاطيك ام كبيره ديال او هي ام هي 16 غرام فوا المول. اشنو كدير انت؟ كدير 32 كتكتبها هنا 32 بلوس 4 فاش في 16، وهادي كتعطيك بالغرام فوا مول موان زائد صافي. نتمنى انكم فهمتوا. يعني الا كان عندنا ايون ما كنعملوه صافي، كنديرو التطبيق هذا وكنخدموها سي سامبل. نشوفوا اكزومبل اخر لان هذه كيتلفوا فيها بزاف، خاصنا نشوفوا بزاف ديال الاكزومبل. قلنا ان ان ديال اش اشنو كيساوي لنا؟ 1 غرام في المول موان صافي. الا درنا لا ماس مولار، قلت لك انا لا ماس مولار ديال اش جوج، اش غدير؟ عندك جوج هنا كتساوي لنا جوج فاش في لا ماس مولار ديال هذا ديال اش صافي. يعني كتساوي لنا جوج في واحد كتساوي لنا جوج غرام في المول موان سي. الوغ نحيو عاوتاني نشوفو شي حاجه اخرى بسيطه بحال بحال نقولو حنا شي عنصر كيما كان بحال ام لا ماس مولار ديال بي ال بحال هكا، راه كيعطيك في البروب بحال هاد التمرين، عطيك بي ال كتساوي 80 مول غرام في المول موان صافي. انت في التمرين ما عندكش بي ال، عندك خاصك تحسب لا ماس مولار ديال بي ار 2 مزيان. كي كدير كتشوف عندك شي حاجه جوج، يعني بحال جوج فوا لا ماس مولار ديال بي ار 2 شحال كتساوي لنا؟ هي جوج في 80. كدير ابليكاسيون ديالها كتعطيك غرام فوا مول موان زيرو صافي. صافي نتمنى انكم فهمتوا، راه شي سامبل. اما بالنسبه للايونات راه بحال الايونات راه ماشي بحال نديرو حنا الومنيوم بحال هكا. لا ماس مولار ديال ال 3 بلس عندنا شي حاجه تحت ما عندنا والو، يعني بحال الفوق، يعني هذه راه كتساوي نيت لا ماس مولار ديال ال صافي. راه هذه كتساوي هذه فهمتي، لان ما عندنا والو لتحسب مع الفوق هذا ما كنديروش عليه. نتمنى انكم فهمتوا هاد اللعيبه هذه، لانه شحال من واحد كيغلط فيها ما كيعرفش يحسبهم. الو اشنو قلنا؟ الا كان عاطيك البروف لو نومبر دونتيتي كتخدم هاد الغولاسيون. الا عاطيك ان كبيره في لي دوني خدم هاد الغولاسيون، كتب له ان ايكال ان مقسوم على ان ا، ان ا هو النومبر دو افوكادرو كتكون محفوظه سي بيان. عاطيك البروف لا ماس مولر، عاطيك لا ماس مولر ان كبيره كتخدم هاد الغولاسيون سي سامبل ان كتساوي ام على ام كبيره. ام الوحده ديالها هي الغرام. الوغ هنا درت الوحده ديالها هي الغرام. الوغ هي الغرام هنا عفوا. الوغ قلنا الوحده ديال ام هي الغرام، ام كبيره الوحده ديالها غرام في المول موان زان. الوحده ديال ام مشات الغرام بقى مول غادي يطلع هي لي مول، هي هذيك مول صافي.
ان الوحده ديالو المول، ام صغيره وحده ديالها غرام، ام كبيره وحده ديالها غرام فوا مول موان سي بيان. يعني فوقاش كنخدموا هاد الغولاسيون الا عطيك لا ماس مولا. الوغ في الحصه الجايه ان شاء الله غادي نكملوا لوكا اللي عندنا. شفنا الاولى والجوجه، مازال بزاف د لوكا غنشوفوا كيفاش كنحسبوا لو نومبر دو مول ولا لا كونتيتي دو ماتيير على حسب البروفيشنال سماها. يعني شفنا الحاله الاولى الحاله الجوجه، كل شيء ان شاء الله نشوفوا الثالثه والرابعه ان شاء الله ونكملوا لو كور ديالنا. الله نتمنى لكم نتمنى لكم حد موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.